فرحت بزاف. من 2011 من دار لي التليفون جيرتس، كنت مضروب وزعلت شوية وما كنتش غنمشي للمنتخب، ودورت في اوروبا، لعبت في السويد، لعبت في السعودية، جيت لتركي ولعبت مزيان. ومنين داروا لي التليفون باش نجي للمنتخب فرحت بزاف، لان المنتخب هو ال top ديال اللاعب في الكره، وفرحت بزاف. ديتهم التليفون الدار في هولندا، الوالدة وانايا في المغرب، ديت التليفون كل واحد في ترجست كيسلموا عليا وكيسلموا عليه وفرحانين. الوالد لابد يكون فرحان من ولده يكون يلعب مع المنتخب، كلهم فرحانين. جات لي مزيانه. انا مغربي، واخا كنت كنعيش في هولندا، الدم ديالي مغربي، و ملي كتكون تلعب في المنتخب يكون شي حاجة هادشي كبيرة، وفرحان بزاف. بزاف ديال ال respect باش تلبس كسوة ديال المنتخب. الدراري شفتهم في التلفزيون ملي كنفرج المنتخب. حكيم هضرت معاه قبل ما جيت لهنا، جينا مرة في الطيارة، و لقيت مع زهير في المطار، و كل شيء الدراري عادي وسلموا عليا، و زعما عادي، ماشي شي حاجة تشوف الدراري في التلفزيون كيلعبوا كره و شي حاجة spéciale، ولكن كلشي الدراري عادي وسلموا عليا و welcome. الماتش يكون صعيب، ولكن احنا عندنا الدراري واللاعبين مزيانين، وخصنا نفكروا في ال qualité ديالنا، وحنا غنبداو في الدار ديالنا، وخصنا نغلبوا عليهم ونلعبوا كيف غنلعبوا حنا، ونجيبوا result مزيان هنايا في الدار، وداك الساعة نشوفوا كيف غنلعبوا في الدار ديالهم. هذا الماتش مع المنتخب او الماتش spécial، ولكن الماتش هو الماتش. منين غتدخل في ال campo، الماتش كيف بحال اي ماتش اللي كتلعب في ال carrière ديالك، وخصنا نغلبو، هذا هو مهمة. منين كنكونوا في الملعب focus هو غنغلبوا عليهم، داكشي اللي كاين. كنشكرهم بزاف، وكل واحد اللي كيدير لي message ولا شي حاجة في تويتر كنشكرهم بزاف. و دابا انا هنايا وندير best ديالي باش نعاون المنتخب ونفرحوا الناس المغرب كلشي.